واش عمرك سولتي راسك شنو هي الدولة اللي فيها اكثر عدد ديال اللغات في العالم؟ عمر طاحت لك الفكرة؟ الدولة سيداتي سادتي اللي كتصدر اللائحة هي بابوا غينيا الجديدة، وركز معايا مزيان، فيها اكثر من 800 لغة. ايه 800 لغة، هذا الرقم اللي كيمثل 10% من لغات العالم كامل كاينين في بلاد وحده. علاش كاينين بزاف ديال اللغات في هاد البلاد؟ حينتاش فيها التضاريس واعرة وجبال وغابات، يعني القبائل معزولين على بعضياتهم، ما كايناش قبيلة حدا قبيلة، يعني قبيلة بعيدة على الاخرى باش توصل ليها صعيب. وهذا الشيء دفعهم ولا جعلهم كل قبيلة تكون عندها اللغة الخاصة بها. اغرب بعض هاد اللغات كيهضروا بها غير ناس قلال، يعني ما منتشرينش بزاف. وما تنساش تكتب في ال commentaire واش كنتي عارف هاد المعلومة، وتشارك في القناة وتبارطاج فيديو مع الصحاب والحباب، الناس اللي كتعرف والناس اللي ما كتعرفش. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.